وحش السياسه. في الساحة السياسيه، بالنسبة لك شكون الوحش؟ باجي قايد السبسي. باجي قايد السبسي. أي نعم. شنو اللي خليك تختاروا انه وحش؟ لانه ما فماش واحد كان وحش في الشاشات وفي الاعلام قد الباجي قايد السبسي في وقت من الاوقات. اجوبته وطريقه كلامه. طريقه ظهوره الذكيه، جرأته، طريقه كلامه، خبرته اللي يقول فيه، معناها وحش.